اهلا بيكم في فيديو جديد من سلسله فيديوهات اهم 10 نيشات اسبوعيه. في سلسله الفيديوهات دي بنتكلم على اعلى 10 نيشات ممكن تصمم عليهم الاسبوع اللي بتنزل فيه الحلقه، وزي ما تعودنا هيكون معانا 5 ايفر جرين نيش و5 ترندنج نيشز كل اسبوع. النهارده 3 نوفمبر 2021 والحلقه ال 32 في سلسله حلقات اعلى 10 نيشات اسبوعيه، فاتمنى من ربنا انك تعرف تحقق مبيعات على النيشات دي. السلام عليكم ورحمة الله. أنا اسمي إبراهيم ظاهر. لو دي أول مرة ليك هنا في القناة فأنا بعمل فيديوهات وكورسات عن الأونلاين بيزنس وإزاي تعمل فلوس على الإنترنت، وبالأخص في البرنت أون ديماند أو الطباعة عند الطلب، وكمان التسويق الإلكتروني. فلو حابب تعرف أكتر عن المجالين دول ما تنساش تعمل لايك على الفيديو وتشترك في القناة وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. زي ما اتعودنا في سلسلة حلقات أعلى 10 نيشات أسبوعية، أنا عليا أعمل ريسيرش على النيشات اللي عليها منافسة قليلة واللي أنت ممكن تحقق منها مبيعات، وانت عليك تعمل ريسيرش على الكوبي رايت والتريد مارك، وبقى كده تبتدي تصميم. جاهزين؟ يلا بينا. اول نيش معانا ايه الاسبوع ده هو I need a 6 month vacation twice a year، يعني انا محتاج 6 شهور اجازه مرتين في السنه. طبعا نيش زي ده نيش فاني او نيش يضحك يعني. تكست بيز ديزاين مش هتحتاج elements كتير، بس لو حطيت element فحاول ترتب الكلام اللي مكتوب دوت بشكل كويس بحيث الكلام يظهر وفي نفس الوقت ما تغطيش على الاليمنت، فيبقى الاثنين متوازنين. تصميم زي ده وتصميم زي دوت كويس جدا في الاليمنت بيز، يعني لو انت تحط اي عناصر معاك حاجه زي كده سيمبل جدا وشكلها كويس. في التكست بيز ديزاين هتلاقي بقى فيه افكار كتيره جدا موجوده، بس حاول ان انت لو هتخليها بس تكست بيز ديزاين ما يبقاش الكلام واخد كل التيشيرت من اوله لاخره، يكون ملموم في جزء من التيشيرت. حاجه زي كده يكون شكلها كويس، بس حاول تنقي بقى خطوط شكلها حلو والوان تليق مع التيشيرت، ويبقى انت كده عملت تصميم ريليفنت للنيش وفي نفس الوقت شكله كويس. النيش التاني معانا الاسبوع ده وهو you're never too old to play in the dirt، يعني انت عمرك ما هتبقى كبير على ان انت تلعب في التراب. طبعا النيش ده موجه للناس اللي بتحب تزرع، سواء بقى كان فاكهه خضروات او مثلا زينه او ورود، سواء بقى كان في مشروع او حتى في بيت عندك. طبعا النيش دوت بما ان احنا موجه للناس اللي بتحب الزراعه، فالنيش دوت لازم تبقى حاطط فيه elements او عناصر. من احسن التصاميم اللي انا شفتها في النيش ده وهو التصميم ده سيمبل، حاطط فيه كل المزروعات وفي نفس الوقت التكست او الخطوط اللي هو مختارهم شكلها كويس جدا ولايقه على النيش. الالوان مع كل حاجه شكلها كويس جدا. هتيجي تلاقي هنا افكار كتيره جدا للنيش، سواء كان تكست بيز ديزاين او حتى كان فيها elements بسيطه، حاجه زي كده بتدي الغرض من النيش وفي نفس الوقت شكلها حلو. هتلاقي بقى في افكار كتير. المهم ان انت تعمل حاجه او توصل لنيش يكون في element او عنصر يبين النيش ده موجه لمين، وفي نفس الوقت يكون الالوان كلها لايقه على النيش ككل. النيش الثالث معانا الاسبوع ده هو swim in the stars، يعني اسبح في النجوم. طبعا نيش زي دوت هتلاقي فيه الافكار كتيره جدا جدا ولا نهائيه، مش بس محدده على الاستروناوتس او اللي هم رواد الفضاء ان هو يبقى في الفضاء بس. انت لو جيت بصيت على تصميم زي دوت، ده اساسا واحد جاب صوره فضاء وجاب صوره شاطئ ودمجهم الاثنين مع بعض وخلى كأن في راجل طالع من على الشاطئ وبيسبح فضاء بشكل احترافي جدا جدا. علشان كده دوت في اول نتائج في النيش دوت، وهتلاقيه من اكتر التصاميم اللي متباعه. مش بس في النيش ده، في نيشات تانية كمان. مش لازم طبعا تجيب رائد فضاء بيعمل اي حاجه زي ما الناس هنا بقت عامله، ممكن تعمل حاجات تانية زي مثلا ايه، جايب حيتان او مثلا حيوانات بتسبح في الفضاء. اي حاجه مثلا من الكائنات او الحيوانات البحريه بتسبح في الفضاء، لان الكائنات البحريه بتسبح في الميه، بدل ما تسبح في الميه او في البحر هتخليها تسبح في الفضاء، ويبقى انت كده دخلت نيش في نيش وتلاعبت بالفكر نفسه، فخليت ان المبادئ او المنطق مش منطبق على تصميمك، فده اللي بيشد الناس او بيجذب الانتباه للتصميم بتاعك. حاول انت تطلع بحاجه انت فعلا تعرف تصممها وتيجي تعمل الريسيرش بتاعك بحيث ان انت تعرف تعمل حاجه زي الناس عاملاها وفي نفس الوقت تعرف تبيع على نيش زي ده. النيش الرابع معانا ايه الاسبوع ده وهو سوبر لانش ليدي باي داي تايرد باي نايت. اللانش ليدي ديت اللي هي الست اللي بتبقى واقفه في الكافيتيريا، سواء بقى في شركه كبيره او مثلا في مدرسه او في جامعه، بتبقى بتجهز الاكل للطلبه او للناس اللي بتبقى في الشركه دي. يعني دوت اللانش ليدي او للناس اللي موجه لهم او الناس موجه لهم النيش ده. فطبعا انت لازم تاخد بالك من النيش ده موجه لمين. طبعا النيش دوت واسع جدا جدا، ممكن تحط مثلا تكست بيز ديزاين وممكن تحط كمان elements لها علاقه باللانش ليدي اللي هو مثلا بتبقى
طبعا اللانش تري دي بتجهز اكل في حاجات بقى لها علاقه بالمطبخ، سواء بقى حلل، صواني، معالق، كوبا، شوك، مش عارف ايه، الحاجات دي كلها ممكن تليق على النيش دوت. وفي نفس الوقت انت ممكن تجيب واحده مثلا ست وتلبسها مثلا لبس سوبرمان او لبس سوبر هيرو يعني، وتعملها بالمنظر ده. بس لو هتلبسها سوبرمان ما تشيل علامه الاس، العلامه اللي على الصدر دي، علشان الكوبي رايت والحاجات دي. تعمل زي الراجل ده عامل بالظبط، ملبسها لبس سوبر هيرو بس مش مبين اي حاجه على التصميم. دوت النيش اللي هيبقى دوت النيش اللي هيبقى مقبول، او التصميم اللي هيبقى مقبول في نيش زي دوت. ابعد طبعا على علامه الماسلز او العضلات بتاعت الرجاله، اللي انت دوت هيبقى موجه لست لواحده، فما ينفعش تحط الحاجات بالمنظر دوت على نيش موجه لواحده هتبقى لابسه التيشيرت او هتشتري النيش ده. النيش الخامس معانا ايه الاسبوع ده وهو الديناصورز ار اوسم. طبعا نيش زي دوت واسع جدا لانه بيليق على جميع الفئات العمريه وكمان للرجاله وللستات. فطبعا نيش زي دوت ممكن تستعمل فيه حاجات elements او عناصر زي ديت، عناصر مثلا شكلها يخوف او ديناصور شكله يخوف بالمنظر دوت، وممكن تستعمل فيها حاجات للاطفال بالمنظر دوت، وهيبقى في الحالتين مقبولين. يعني مثلا لو انت عملت استعمال للاطفال هتعمل الخط بشكل زي نوع من انواع اللي يليق على الاطفال، يعني الخطوط، وكمان العناصر هتستعملها بالمنظر اللي شايفه قدامك ده. بس لو تستعملها حاجه للكبار تكست بيز زي دوت، التكست بيز ديزاين بسيط مثلا مع element شكله يخوف او يليق على الفئه العمريه اللي انت مقدم لها ليه. حاجه زي كده بينك ديناصور ممكن يليق مثلا على اطفال البنات، اللي هو ايه لونه لابس مثلا شنطه الظهر ولونه بينك. حاجه زي كده تليق على الاولاد، حاجه زي دي ممكن تليق لكل الفئات العمريه. فهنا بقى بيجي مدى ابداعك انت ومدى فكرك اللي انت عايز توصله في خلال التصميم بتاعك. حاول انت تيجي تعمل الريسيرش بتاعك وتشوف ايه هي العناصر الملائمه او المتوفره ليك، وتبتدي تشتغل على تصميم زي دوت، لانه ترند وايفر جرين نيش في نفس الوقت. الخمس نيشات اللي جايين هيكونوا ايفر جرين نيش، خد بالك. النيش السادس معانا ايه الاسبوع ده وهو السسبيشس كات. سسبيشس يعني مشتبه في حاجه او مشبوه او مثلا مشكوك في امره. طبعا لما تقول سسبيشس كات يعني قطه متشككه او مشبوه في امرها. طبعا ممكن تمشي بالحالتين، ان القطه هي اللي مشكوك فيها او القطه شاكه في حد، تقدر تمشي بالحالتين او تقدر تمشي بالمعنيين. طبعا هتلاقي بقى في نيشات كتير جدا فاني وحلوه جدا في النيش ده. عندك التصميمات او سلسله التصميمات ديت من اكتر التصميمات اللي تضحك اللي على النيش دوت، واللي انا شايفها من رايي من احسن التصميمات اللي ممكن اي حد يعمل زيها في نيش زي دوت. طبعا ممكن تعمل اي حاجه تانية زي مثلا قطه بتبص بصه معينه كده، قطه بتبص بصه مشبوهه، حاجات زي ديت مثلا برضو بتاكل وبتمشي مع الناس. الصور اللي تلاقيها في الميمز، القطط اللي تبقى موجوده في الميمز برضو بتاكل ويبقى شكلها كويس جدا، حاجه زي كده تبقى شكلها كويس. بس انا برضو وارجع واشوف ان التصاميم ديت هي اللي شكلها حلو جدا وهي اللي لايقه على النيش بشكل كبير. عندك كأن القطه بتقول your face is made of lies، يعني وشك معمول من كذب كده، فاهم؟ الحاجات دي كلها هي اللي بتضحك وبتخلي التصميم شكله كويس ولايقين جدا على النيش. تيجي تعمل الريسيرش بتاعك وممكن تطلع بافكار كتيره او كلمات كتيره من رايك انت. لو القطه مثلا اتكلمت هتقول عنك ايه او هتقول ايه، هي دي اللي ممكن تكتبها وتحطها على صوره من صور القطط وترفعها على النيش دوت، وان شاء الله تحقق مبيعات عليه. النيش السابع معانا ايه الاسبوع ده وهو دروب ديت جورجيس. كلمه دروب ديت لوحدها كمصطلح هنا معناه ان هو يسقط ميتا، يقع ميت، بس لما تحط بعديها حاجه جميله او مثلا زي جورجيس معناها رائع وجميل. دروب ديت بتتحول لصيغه مبالغه فتبقى زي ايه، جميله بشكل لا يوصف، حاجه زي كده. فطبعا ما تاخدش الترجمه الحرفيه الا لو انت هتعمل حاجه فاني بقى زي تصميم زي ده. عمل دروب ديت جاب صوره زومبي او صوره ان ديد، واحد اللي هو الاموات الاحياء دول، وقام عامل كاتب دروب ديت جورجيس كنوع من انواع الدعابه او كنوع من انواع التلاعب بالالفاظ. طبعا انت لو ما عندكش اكسس على elements او عناصر احترافيه فيها رسومات او دقه عاليه في الرسومات زي دي او زي ديت، فمن الاحسن لك انك تلجا للتكست بيز ديزاين وتركز تركيز كبير في ان انت تطلع الكلمه او العباره كلها دروب ديت جورجيس بشكل رائع جدا، بحيث ان هي تمشي على ستيكرز، تي شيرتس، نوت بوكس، او الحاجات اللي ممكن تستعملها في الدي تو دي يوز. حاجه زي كده تصميم احترافي جدا ورائع جدا، وبيوصل التصميم او بيوصل رساله النيش بشكل احترافي. حاجه زي كده سيمبل جدا وبسيطه وفي نفس الوقت تليق على كل المنتجات. المهم انك تعرف تعوض نقصك وتشترك في كل النيشات اللي ممكن تحقق منها مبيعات. النيش الثامن معانا الاسبوع ده وهو what a time to be alive. طبعا معناه يعني يا له من وقت لان تكون حيا. طبعا نيش زي دوت من اقدم النيشات اللي موجوده على ريد بابل، وطبعا ده ايفر جرين نيش، وكلنا طبعا عارفين التصميم اللي ظهر في اول نتيجه هنا على النيش ده.
ده طبعا من اكتر التصاميم، لو انت بقالك فتره على ريد بابل يعني هتعرف من اكتر التصاميم المنتشره جدا واللي ريد بابل بيدعمها، لانها من اقدم التصاميم الموجوده على الموقع، وموجوده تقريبا على كل المنتجات في اول صفحه، يعني اول صفحه او اتنين هتلاقي التصميم ده موجود. طبعا نيش زي دوت او اللي الناس ماشيه فيه، وان انت تجيب حاجه بعكس النيش، يعني الايف هتجيب واحد ميت، او مثلا الريبر اللي هو حاصد الارواح، او سكيلتون اللي هو الهيكل العظمي، وتقوم كاتب وات تايم تو بي الايف حواليها في دايره او بالمنظر اللي انت شايفها ده بقى. سواء تجيب بقى سكيلتون بيشرب عصير، بيشرب قهوه، صاحي من النوم، مع اللي هي السكينه بتاعته او اللي هي بتاعت حصد الارواح او الريبر، تطبقها بقى بالشكل اللي انت عايزه، بس بحيث ان انت تعرف تبقى هي ريلاتيف او لها علاقه بالنيش، وفي نفس وماشيه في نفس الريتم بتاع النيش، وفي نفس الوقت تكون شكلها كويس وتقدر تلفت الانتباه بحيث تحقق مبيعات على النيش ده. النيش التاسع معانا الاسبوع ده وهو ان نوفمبر وي وير بلو، يعني في شهر نوفمبر بنلبس لون ازرق. طبعا احنا عارفين ان في كل شهر بيبقى فيه لون معين لدعم قضيه معينه او للتوعيه ضد حاجه معينه، وفي شهر نوفمبر بيلبسوا اللون الازرق للتوعيه ضد مرض السكري او الدايابيتس طبعا في امريكا. فطبعا ان التصميم في شهر نوفمبر كل اللي انت محتاجه هتجيب يا اما الرينبو اللي هو بتاع السبورت رينبو، والريبن او اللي هي الشريطه اللي هي لفه حوالين بعضها ديت، وتكون محطوطه باللون الازرق. ومؤخرا بدا يظهر حاجه ثانيه لها علاقه بالنيش، وفي نفس الوقت الناس بدات تستعملها، وهي السان فلاور او زهره تباع الشمس بالمنظر دوت، بس بيلونوها على حسب لون القضيه او لون الشهر اللي هم بيتبعوه. فطبعا بما اننا في شهر نوفمبر وهيبقى اللون الازرق، هي بيلونوا صوره الزهره او اللي هو تباع الشمس باللون الازرق، ويكتبوا اللي القضيه بتتبعها او اللي القضيه بتدعمها الشهر دوت. النيش العاشر والاخير معانا الاسبوع ده وهو chilling with my snowies. كلمه سنوميز ده دمج بين كلمتين، وهو سنومان اللي هو الرجل الثلج، وكلمه هوميز اللي هو اصدقاء او اصحاب. يعني لما تيجي تدمج الكلمتين مع بعض سنومان وهوميز تطلع سنوميز كنوع من انواع التسهيل. طبعا بما اننا داخلين على فصل الشتاء، فهتلاقي النيشات اللي لها علاقه بفصل الشتاء بدات تظهر شويه وبدا عليها المبيعات تزيد. طبعا كلمه chilling with my snowies دوت الغرض منها ان انت مقضيها او قاعد مع اصحابك او مع الربع بتوعك يعني. فالنيش زي دوت كل اللي انت محتاجه هو صوره لسنو مان، مثلا 3 أو 4 سنو مان جنب بعض كده، ومكتوب chilling with my snowies. طبعا بما اننا في فصل الشتاء لازم تحط افكت الثلج، يبقى فيه ثلج نازل، او مثلا حط افكت مثلا بتاع مثلا اللي هو الخياطه بتاعت البلوفرات، لما بتيجي تخيط بلوفر او تيجي تعمل الكروشيه بتاع البلوفر يبقى نفس الديزاين اللي بيتعمل على البلوفر ده، بيبقى ستايله غريب كده شويه، حاجه زي كده. تصميم زي ده، تصميم زي ده، الافكار بقى كتير في الموضوع، بس الفكره الاساسيه والوحيده وانت تجيب شويه سنو مان وتكتب chilling with my snowmates، تطبقها بقى بالشكل اللي انت عايزه او اللي انت شايفه صح او اللي يليق عندك او المتوفر بالنسبه لك، بس يكون النتيجه في الاخر ان التصميم شكله حلو علشان تعرف تحقق مبيعات على النيش ده. وبكده خلص فيديو النهارده. هتبقى لك كل النيشات هنا على الشاشه بحيث تاخد سكرين شوت او تسجلهم عندك وتشتغل عليهم طول الاسبوع. لو استفدت حاجه بقى من حلقه النهارده وحابب اني اكمل شرح سلسله حلقات توب 10 ويكلي ترندز، ما تنساش تعمل لايك على الفيديو وتشترك في القناه وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. اما بقى لو عندك اي سؤال اي استفسار في حلقه النهارده في الحلقات اللي فاتت او حتى اقتراح للحلقات اللي جايه، تقدر تسيبها لي تحت في الكومنتس او تتواصل معايا على السوشيال ميديا فيسبوك انستجرام او تويتر، وانا ان شاء الله هرد عليك واساعدك بكل اللي اقدر عليه. اتمنى لكم كل التوفيق واشوفكم على خير.